تخيل معايا 5 الناس غيمشيو ضحية هاد السريج. مصرع أسرة كاملة في فاجعة مأساوية ومؤلمة تهز وهادو ماشي هما الاولين ولا هما الاخرين اللي كيمشيو ضحيه هاد الاحواض، بل العشرات كيضيعوا وكيمشيو ضحيه هاد الاحواض المائيه. البارح بالليل كلشي ناعس ومرتاح، ولكن دوار ولات سعد. نواحي مدينه خريب كاع عاشوا حزن، عاشوا ليله ماساويه. اسره كامله مشات عند الله، زوجه وزوج، ابن وبنت وجارهم في رمشة عين كانوا هنا. اللهم ارحمهم برحمتك الواسعة. فشنو حقيقة هاد القصة المؤلمة؟ واش بصح هاد الشيء وقع نتيجة خلاف بسيط بين الأسرة؟ القصة بدات ملي طاحت الزوجة في حوض مائي وشافها راجلها كناجد وكطالب بالحياة قدام عينيه. الزوج ما قدرش يصبر ويشوف مراته كتضيع أمام الأعين ديالو، فقرر أنه يهبط عندها دون تردد أو شك. هاد الشيء اللي غادي يخليه حتى هو يبدا يغرق. وعلى حسب داكشي اللي كيتقال ملي جا الابن والأخت شافوا والديهم كيغرقوا قدامهم، ما قدروش يصبروا حتى هما وتلاحوا عندهم. فهنا كنستنتجوا واحد القضية اللي خصنا نردوا ليها البال. فأصعب القرارات اللي كيتاخذوا هما وقت الحزن أو الفرح. فلذلك الانسان دائما خصو يركز ويفكر بعقله، فاذا ضاع واحد ماشي هي ضاعوا 4 الناس و5 الناس. المهم هاد 4 الناس هبطوا لهاد الحوض، ولكن ب4 ما قدروش يطلعوا. حيت صعيب بحكم ان الحوض الغرق ديالو 4 الامتار، والناس اللي خدامين في الفلاحه عارفين بقيمه وخطوره هاد الاحواض المائيه. فراه واخا يكون خاوي ما فيهش الماء ما تقدرش تطلع منه بدون مساعده، لان هاد الاحواض كيستعملوا واحد النوع من البلاستيك، وهذاك النوع ديال البلاستيك كيزلق. واخا تبغي تطلع غتعاود ترجع لبلاصتك. من بعد ما ضاعوا هاد 4 الناس تجمعات، كلشي كيغوت باش يعتقوهم، حتى وقف واحد السيد اللي ساكن جارهم، وعلى حسب شهود جارهم ونسيبهم في نفس الوقت. ملي جا هاد السيد ما قدرش يصبر وهبط لعندهم، قال لعل وعسى نقدر ننقذ شي واحد منهم. ولكن داكشي اللي ما كانش ضارب له حساب هو اللي وقع. مع الاسف حتى هو راح ضحيه على حد قول الشهود. 5 الناس مشاو ضحيه هذا الحوض المائي، الزوج والزوجه والابن اللي عنده 30 سنه والابنه اللي عندها 20 سنه. كانوا ولاد سعد نواحي مدينه خريب كاع عاشوا ليله سوداء. مشهد مؤلم بزاف، وكلشي كيبكي وكلشي كيدرف الدموع. عائلات اللي ما حبسوش الدموع ديالهم وما قدروش يتحملوا الموقف. 5 الارواح في ضربه واحده فراه ما سهلاش. ونفس الاسره الساكنه ما صدقاتش شنو وقع، كلشي حزين وشاد في راسه، ولكن قدر الله ما شاء فعل. الموت من كتجي ما كتعلمش، وهنا خاصنا ناخذ درس. فالله يرحم ويصبر اهل هاد الناس. هاد الاسره اللي مشاو منها 4 الافراد على حد لسان الاقارب، والفرد الخامس اللي هو نسيبهم بقى منها طفل فقط عمره 10 سنوات. كنتمناو من الجمعيات والناس المسؤوله ما يدوزوش هاد الطفل، ولكن طرحوا بزاف الاسئله اللي غيروا مجريات الاحداث. كاين اللي قال انه وقع هادشي نتيجه صراع بسيط داخل الاسره، وكاين اللي قال هادشي ماشي عادي. فما يمكنش 5 الناس واعيين في عمر الرشد ضاعوا بنفس الخطا. والغريب هو انه حتى السريج اللي ضاعوا فيه ماشي ديالهم، وهو بعيد بزاف على الدوار اللي عايشين فيه. كيفاش دخلوا، كيفاش طاحوا، كيفاش الله اعلم، هذا سرهم بداو معاهم. السلطات قايمه بالواجب ديالها، والنيابه العامه فتحت تحقيق عاجل في القضيه بحكم الملابسات اللي عرفتها القضيه. وحاليا جثمان الضحايا في مستودع الحسن الثاني باكادير. ولكن الغريب والسؤال اللي كيتطرح فكيفاش كل عام كيضيعوا عشرات الارواح في هذه الانواع من الاحواض المائيه؟ فعلاش حتى لدابا مازال ما لقاوش الحل؟ فشنو هو الحل الفعال باش اننا نقدروا نحميو بحال هاد الناس؟